شايفين تم تشييع جثمان الفنان أشرف عبد الغفور إلى مثواه الأخير. زي ما حضراتكم شايفين الفنانة هلا شيحة وشقيقتها الفنانة هلا شيحة. ارجع على ورا بعد على ورا. ايوه بت. يعني زي ما حضراتكم شايفين حضور عدد كبير من الفنانين هنا لتشييع جثمان الفنان الراحل أشرف عبد الغفور، واللي رحل عن عمر ينزل 81 سنة. يعني خرجت الفنانة دينا الشربيني واللي كانت مع الفنانة ريهام عبد الغفور في المستشفى أمس. مصطفى، حضرتك تقول لي يا أستاذ ريهام في الموقف اللي زي ده؟ ربنا يصبرها يا رب يا رب. كان في عمال جامعة ما بينكم في النت؟ لا للأسف ما فيش حظ. الله يرحمه. العمر الطويل لحضرتك. يعني زي ما حضراتكم شايفين الفنان أحمد السقا، يعني بعد خروجه من المسجد عقب أدائه لصلاة الجنازة على الراحل المغفور له الفنان القدير أشرف عبد الغفور، يغادر الآن المسجد. يعني الجثمان يخرج الآن أمام حضراتكم إلى مثواه الأخير. إنا لله وإنا إليه راجعون. يعني الجثمان خرج الجثمان. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وقال لا أستاذ حنان.